انا مش فاهم اصرارك، انت ليه عاوز تبات في القصر؟ ما هو مش هينفع ابيع قصر بيتقال عليه مسكون. فيلم يوم 13 اول فيلم مصري 3D، والفيلم ده من بطولة احمد داوود اللي يعتبر مميز جدا في النوع ده من الافلام، وكمان بطولة دينا الشربيني ومحمود عبد المغني وشريف منير واحمد زاهر ونسرين امين، وكمان اروى جودة ونهال عنبر، ومن اخراج وتاليف وائل عبد الله. فهل الفيلم بكل النجوم دي جامد ولا لا؟ خلينا نشوف. وقبل ما نقول قصة الفيلم ما تنساش تعمل شير ولايك وسبسكرايب عشان ده اكيد بيساعد. وندخل بقى على قصة الفيلم. وهو شخص اسمه عز الدين بيرجع من السفر عشان يبيع قصر جده، وكل الناس بتقول على القصر ده انه مسكون، بس بيضطر يعيش في القصر لفترة معينة عشان يقنع الناس ان هم يشتروه. فهل هيقدر يعمل كده ولا ايه اللي هيحصل؟ الفيلم ده بيدور عن نوع معين من الرعب، رعب المنازل المسكونة، واتعمل من الافلام دي كتير جدا بره، زي فيلم ذا اذر مثلا، وفيلم ذا وومن ان بلاك، وكمان فيلم ذا كونجيرنج برضه ممكن نعتبره من نفس النوع. المهم الفيلم اتعمل له دعايه انه اول فيلم 3D مصري، بس هل ال 3D اتعمل حلو واشتغلوا عليه صح والفيلم طلع فعلا يستاهل الضجه دي ولا لا؟ على فكره في مثل بيتقال غلط، اللي بيخاف من العفريت يطلع له. الصح بتاعه اللي بيخاف من العفريت يتهيأ له انه يطلع له، يتهيأ له. الفيلم رعب بعيدا عن بقى فيلم كامب والحاجات اللي كانت بتحصل زمان دي، وكمان الفيلم واخد حتة الألغاز والجريمة شوية، ومتوازن جدا جدا مع الرعب، والتجربة البصرية للفيلم تستاهل بصراحة، ومزودة كمان من حلاوة الفيلم. أداء الممثلين كلهم كان حلو جدا، سواء أحمد داوود أو دينا الشربيني أو باقي النجوم، مفيش حد نقدر نقول عليه ما كانش لايق عليه الدور. حتى الدور الكوميدي محمد ثروت اداله حقه في الفيلم. المخرج مقسم الفيلم نصين، يعني اول الفيلم بيحكي لك حكاية الفيلم وتفاصيل الحكاية، وده قلل شوية من مستوى الرعب، بس على مستوى الدراما فكان حلو جدا جدا في بناء قصة الفيلم، وده على عكس النص التاني اللي بيلغي فكرة الدراما وبيزود جرعة الرعب والجامب سكير واللغز والجريمة اللي في الفيلم، بتبتدي تخليك تطلع المحقق اللي جواك، وده اللي بيخليك مشدود طول الفيلم وتفكر كأنك مع الممثلين. الإخراج كان حلو جدا جدا في الفيلم، والسينماتوجرافي كمان والالوان في الفيلم كانوا مناسبين جدا جدا. بس هل ال 3D مؤثر على تجربة الفيلم؟ بالنسبة لي لا، عادي، مفيش فرق قوي. 3D زي 2D، بس ال 3D زود شوية من متعة الفيلم لو انت في السينما. الفيلم حلو والفكرة جديدة علينا في السينما المصرية ومتنفذ بحرفية، فادخل شوف الفيلم هتستمتع بيه، وغالبا الفيلم بقى متاح دلوقتي على النت فتقدر تشوفه وتقول لي كمان رأيك في الكومنتات. وهل تحب يكون في افلام من دي كتير في السينمات ولا لا؟ وبس كده، لو عجبك الكلام ما تنساش تعمل شير ولايك وسبسكرايب، ولو عايز تتابعني على حساباتي الشخصية على فيسبوك وتويتر وانستجرام هتلاقي كل حساباتي الشخصية في الديسكريبشن. وسلام.